الفيلم في كفة والباص في كفة أخرى. في الجزيرة المرعبة هذا ما حصل. بين الطموح والخبرة من سيخرج منتصرا؟ كل هالمواضيع وأكثر بعد راح نناقشها في الحلقة 16 من بودكاست مسموع معي أنا ياسر الياسري. طبعا في بداية البودكاست مهم جدا أني ألمح الشغلة مهمة يمكن تبين بالصوت اليوم. أنا عادة أسجل البودكاست يعني في مكتبي، ففي المكتب في نافذة مطلة على الحديقة. فاليوم أصدقائنا العصافير والحمامات قرروا أن يكونون حاضرين في البودكاست، فإذا يعني انسمعت زقزقة عصافير اتحملوها شوية اليوم. تغيير يعني ممكن يبعث شوية نشاط على شعور المستمع وعلى شعوري يمكن أني في أداء حلقة اليوم. حلقة اليوم راح تكون هي استمرارية للي تناولناه في الحلقة السابقة، وهي كواليس التحضير لأول فيلم قصير أو أول فيلم روائي إلي، اللي هو ضوء دامس، اللي قدمنا عليه في منحة من مؤسسة 2454 في أبو ظبي. تقريبا يعني غطونا ب50,000 دولار، والباقي أنا كان لازم يعني أوازن ما بين كفة ما أريد يعني أحققه بالفيلم والمعدات والتقنيات العالية أريد أستخدمها، وفعليا المبلغ اللي موجود عندي. أهم عناصر كانت عندي هي المعدات اللي أستخدمها بالتصوير، وتم التنسيق ما بين المعدات اللي نمتلكها بشركة صوت دبي، والمعدات أخذتها من شركة برو أكشن اللي هم دخلوا معايا في الفيلم. الممثلين تم اختيارهم الرئيسيين اللي هم الفنان هدى الخطيب، والفنان منصور الفيلي، والفنان جاسم الخراز، والفنان أبرار الحمد. وكل الفنانين طبعا يعني كانوا بأنه داخلين تقريبا مو تقريبا داخلين هم بدون أجور، وإلى مرحلة يعني بأنهم حتى يتحملون يعني تنقلاتهم، لأنه أنا من الأول كان ببالي بأنه راح أصور في إحدى الإمارات الشمالية. وهذا راح يقودنا الحديث اليوم عن الأشياء اللي راح نحكي بها في حلقتنا، وهي اختيار اللوكيشنات واختيار الباص. يعني يمكن الباص هذا إذا أقدر أسوي له يمكن 4 حلقات ما يكفي. مرات أكو شغلات يعني بسيطة، يعني ممكن المشاهد يعني ما كلش ينتبه عليها، ولكن أخذت وقت كلش هواية تحضيرا أو بحثا عنها لإيجادها واستخدامها. والعكس صحيح، مرات أكو شغلات أصلا هي ما مقصودة يعني، والمشاهد يشوفها يعني شيء رائع يعني أو شيء من الخيال، ويحاول يضيف لها جانب من الفلسفة، أو جانب من مدح بالإبداع اللي سواه المخرج، والمخرج هو أصلا ما قاصد. وأتذكر يعني افتتاحية كتاب عظيمة للمخرج سيدني لوميت. عنده كتاب يعني أنصح الجميع بقراءته، هو باللغة الإنجليزية بس إن شاء الله يعني الله يقدرني بأنه أترجمه للعربية لأنه مهم جدا. الكتاب اسمه Making a Movie. يعني هذا يعتبر في هوليوود من الكتب يعني الأساسية بأنه تقرأها إذا أنت تريد تصير صانع أفلام. فيفتتح الكتاب يعني بشيء مهم جدا، بأنه يقول التقيت بواحد يعني من الفانز، واحد من المعجبين، وهذا المعجب قاعد يحكي لي بشوت في أحد أفلامه، ويقول له يعني هذا الشوت العظيم اللي أنت لما اختاريت زاوية المصنع حتى ما تبان إلا جزء منها، فهذا يعني في بودقة العمق يعني قاعد يفلسف الشوت بشكل يعني عظيم. فاللي يقوله سيدني لوميت، يقول بعد ما خلص المعجب كل هذا الإطراء وكل هذا المدح، اللي ما يعرفه بأنه أنا بهذا التصوير لو رايح يعني سنتيمتر لليسار كان طلعت حاوية زبالة ما قدرنا يعني نشيلها بالتصوير، ولو شوية صاعد لي فوق كانت طلعت أسلاك الكهرباء اللي أني دا أحاول يعني أخفيها، ولو شوي على اليمين كان طلع ما أدري شنو.
فهذه هي صناعة الأفلام، بأنه يعني التغلب على العقبات. ممكن هواية ناس يشوفوها بأنه فلسفيا تعني هواية أشياء وهي لا، ومرات العكس. وأني بضوء دامس أعتقد صار العكس، لأنه صارت يعني تجربة بعدين يعني راح أقولها أعتقد بنهاية الحلقة إذا كفانا الحديث عنها أو في حلقة أخرى، لأنه موضوع الفيلم يعني راح ياخذ معي أكثر من حلقة، لأن بيه أهمية جدا بأنه أريد يعني أركز على التفاصيل حتى المستمع أو يعني اللي عنده نية بأنه يدخل عالم صناعة الأفلام ممكن تكون هاي الحلقات بيها فائدة إلى يعني. فوصلنا مرحلة بأنه أنا غطيت الأهم عنصرين كان عندي مشاكل أو قد يحصل من وراءهم مشاكل في الميزانية. والآن الخطة الجاية بأنه أبدي أحضر مع يعني مع الناس أو أقل عدد من الكرو ممكن، حتى ما أدفع أجور التحضير. وأني أحاول يعني أسوي جهود مضاعفة إني أشتغل شغلي أنا كمخرج وكمنتج، بالإضافة إلى يعني القبعات العديدة اللي سأرتديها في تحضير هذا العمل حتى أقدر أوفر بالمادة. فبدينا يعني اللي أمون عليهم كانوا في هذا الكرو هم اثنين. كان مدير إدارة الإنتاج عمر البياتي، ويعني البرودكشن ديزاينر سام العامري. واللي واللي أمون عليه أكثر الصراحة هو يعني عمر البياتي. سام العامري هو يعني عازف في فرقة عراقية مشهورة كانت اسمها فرقة ستورمز، ويعني تعرفت عليه تقريبا بال2003 أو نهاية 2002، واشتغل ويانا بالشركة. وهو يعني عازف ومطرب واهتماماته غنائية بحتة، ولكن عنده اهتمام بالجانب البصري. في سنة 2008 من الأحاديث اللي تجري بيني وبينه دائما حسيت بأنه سام أو هو اسمه الكامل سامان العامري، حسيت بأنه عنده شيء ممكن يكون مميز في عالم البرودكشن ديزاين أو الارت دايركشن. ففي 2008 يعني أنا طلت له مهمة بأنه يكون الارت دايركتور في فيديو كليب. هو طبعا الفيديو كليب ما طلع بعدين، اللي هو الفيديو كليب اسمه زمان الأولين للفنان إبراهيم الحكمي، وسام اشتغل بي ارت دايركتور. وللأمانة أبدع يعني كان فعلا عند حسن ظني أو توقعي، وفاجأ الجميع. يعني الجميع كانوا متفاجئين بالمستوى اللي قدمه بهذا العمل. ومن وراها بديت يعني انطلق وياي وانطلق بأعمال ثانية مع مخرجين آخرين. وهواية أكو أنا قلت بالحلقة السابقة هواية أكو من الكرو اللي يشبهون رحلة سام وياي، بأنه أني شفت بيهم شي وقلت لا أنت تعال أكمش هذا المنصب. ودائما هي المناصب اللي أني أعاني منها أحاول ألقى لها ناس تكون كفؤة يعني. وحتى عمر البياتي يعني صح هو كان يشتغل بالإنتاج في الإعلانات، وبدأ وياي من الشغل تقريبا في سنة 2008 في فيديو كليب الحسين الجسمي إمارات الوجود. ومن وقتها أني يعني بديت أحاول يعني أعليه في يعني كان مساعد إنتاج بالمسلسل خليته مدير إنتاج، وشوي شوي لا صار هسه ما شاء الله وياي يعني منتج مشرف على كل أعمال الشركة اللي أني يعني أملكها وأشتغل من خلالها. فبدينا أنا وعمر قلت له تعال خلنا ناخذ السيارة. بوقتها كانت أنا سيارتي سبورت كامارو شيفروليه. فرايح أني المفروض نروح الإمارات الشمالية، وأعرف بأنه يعني أريد أشوف أماكن ممكن تكون طرق ترابية أو طرق وعرة يعني. فأخذنا من الشركة شركة صوت دبي المملوكة من أخي أنور الياسري. أخذنا الفان اللي هو فور ويل، وطلعنا في رحلة بأن احنا رايحين إلى أول شيء إلى رأس الخيمة حتى أروح الموقع. أني يعني أعرفه، مصور بيه قبل، مصور بيه مرتين فيديو كليبين. كان فيديو كليب الفنان الوسمي سلام العشق، وفيديو كليب آخر بالصراحة ما دا أتذكر هسه بس يعني قديم. فرحنا على أمل إنه هذا يكون يعني واحد من اللوكيشنات أو كل اللوكيشنات اللي بالفيلم ممكن تكون خلال هذا المكان. المكان هو عبارة عن جزيرة قريبة من البحر اسمها الجزيرة الحمراء.
هيك اسمها الجزيرة الحمراء باللهجة الإماراتية. وهاي الجزيرة يعني بيها حي كامل من البيوت والمدارس والجوامع وكل مرفقات الأحياء، يعني مهجورة بالكامل. يعني أهلها يعني ما أعرف، سمعنا هواي قصص يعني، بس اللي يعني أعتقد القصة المنطقية الأكبر بأنه يعني أهلها يمكن صار في شيء يعني بأنه يتعلق بالبحر أو موج البحر، بأنه يجي به المد والجزر ممكن يأثر عليهم، فاضطروا إن يهجروها. بس طبعا إن إحنا كصناع أفلام المكان عبارة عن سحر. يعني تخيل أنت منطقة كاملة مهجورة ومفتوحة بكل يعني مؤسساتها وبكل يعني عناصرها إلك. فنروح نتجول بيها حتى يعني بالسكاوتينج. السكاوتينج هي مرحلة يعني المعاينة، بأنه نروح نعاين اللوكيشنات أو مواقع التصوير راح نصورها. أنا دائما أحب هو يعني الصحيح بأنه المعاينة هاي تتم من اللوكيشن مانجر، بأنه يسمع البريف أو يعني الملخص من المخرج، ويروح يجيب له خيارات يراوي صور. فالمخرج من الصور يقول أريد هذا، أوكي تمام ما أعرف شنو. وأكو حسابات إنتاجية تدخل بأنه لازم وين بيها منطقة، لازم ما يكون بعيد مثلا عن مكان معين حتى ما يصير تنقلات خلال اليوم صعبة. يعني بيها حسابات تخص الإنتاج أيضا. وبعدين يروح المخرج ويا اللوكيشن مانجر يتأكد من اللوكيشنات بأن هي تمام. بعدين شوي شوي يقوم الطاقم الأكثر رؤساء الأقسام حسب كل واحد إيش وقتها نسوي معاينة رسمية، بأنه نروح نحن نسميها المعاينة التقنية أو التكنيكال ريكي. فنروح بالتكنيكال ريكي. نروح كنا مع يعني مع رؤساء الأقسام مهمين. أنا كمخرج أشرح بأنه شنو شايف بهذا اللوكيشن، وأسمع الآراء من عندهم بأنه شو نسوي شو نضيف ما شنو. كل الأشياء التقنية بتكون جاهزة. فأني لا أني أحب شوية خصوصا بالمشاريع اللي هيك أشتغلها بتكتكة وبمتعة، يعني بأنه أروح أني بالبداية بدون اللوكيشن مانجر، أني أظل أسوق بسيارتي أو أروح ويا واحد دائما صراحة. يعني عمر البياتي هو اللي وياي كاميرتي، وأصور بمكان الممثلين وأوقفه بلوكيشنات. يعني عمر البياتي يمتلك أرشيف من الصور عندي يعني مخيف، لأن أستخدمه كممثل حتى أشوف الممثل شلون إذا وقف بهذا المكان شلون راح يكون شكله، وآخذ صور وأروح أدرسها بعدين حتى أعرف يعني هذا المكان يعني أختار ولا لا. ليش أحب أروح وحدي؟ لأنه ما أحب الضغط اللي يصير علي منه أحس وياي فريق عمل ينتظر مني جواب أو رأي. يعني أحب أكون خالي من الضغوط، يعني أمشي وحدي، والقرار الأمثل أو الإحساس الأمثل اللي عندي اللي يخص هذا المكان واللي يخص هذا هذه الزاوية أختاره أني. مو بس بمحض إرادتي، أكيد أنا بكل الأحوال راح أختاره بمحض إرادتي، ولكن أختاره بدون أي ضغوط. أريد أتأكد بأنه أنا اختياري ما جاي من ضغط بأنه أنا والله حسيت بأنه اللي وياي تعبوا مثلا. لأن هواي أحب أمشي، يعني ممكن أبرك يعني أو أركن السيارة في مكان بعيد وأنزل أمشي. يعني مرات نرجع بتاكسي للسيارة وين إحنا ركناها، هالقد ما نمشي يعني. حتى في أعمال لاحقة راح أحكي عليها مثلا في جورجيا، يعني يمكن خلصت تبليسي العاصمة خلصتها مشي. يعني أحب أمشي وأستكشف. وقلتها يمكن في كليب من الكليبات في اسطنبول اللي هو كليب خلوني مال الفنان منصور زايد، بأنه من المشي اكتشفت لوكيشنات الأتراك نفسهم سألوني قالوا له شلون أنت وين لقيت هذه. فأنا أحب هالعملية كلش يعني. فرحت ويا عمر البياتي وأخذنا السيارة الفان الفور ويل، يعني شبه باص يعني أصغر شوي من باص. وانطلقنا رحنا لراس الخيمة. أول شي نشوف الجزيرة الحمراء اللي أنا مصور بها قبل. أحسها موقع مناسب جدا للفيلم، كون الفيلم احنا هو فانتازيا يعني ما اختارينا تماما أي مرحلة، ولكن نعرف يعني المرحلة اللي هي قبل الاتحاد، ممكن تكون المرحلة قبل اكتشاف النفط بالمنطقة. لأنه ردنا يعني نبين الأماكن شوي فقيرة، الناس يعني بعدهم على البساطة. فردت مكان بأنه يبين بهذه الحقبة، يعني يبين بهذا القدم. فالجزيرة الحمراء ممكن تبين أكثر لأنه أعتقد البناء يعني أكثر
سبعيني، ولكن يعني الزمن وعوامل ترك المكان خلت المكان يبين وكأنه من حقبة أقدم. فأنا هذا الشيء أعرفه يعني. وبنفس الوقت أدور على الباص طبعا هو يعني كاركتر، يعني كأنه يعني من اختيارية الممثلين لازم أختار الباص يعني كأنه ممثل من الممثلين قطعا يعني. فرحنا لرأس الخيمة، قلنا أول شيء نروح للجزيرة الحمراء، أتأكد منها يعني كموقع للتصوير، ووراها نظل نفتر. يعني رأس الخيمة أكثر بساطة شوية من الإمارات يعني أكثر بساطة من أبو ظبي ودبي والشارقة. فقلنا ممكن نلقى هاي السيارات القديمة. أنا كان ببالي الرفرنس لشكل الباص. طبعا بعد ما دخلت سويت ريسيرش على الباصات اللي فعلا كانوا يستخدموها، بين يتنقلون ما بين القرية والمدينة، أو مرات ياخذوها يروحون للحج يعني في منطقة الخليج. لقيتها بأنه قريبة من باص مشهور عندنا بالعراق في محافظة النجف، واللي هو اسمه دق النجف. يعني باص شكله شوية أقرب إلى أنه يكون باص هندي أو باكستاني. يعني شكله غريب من برا. من زياراتي الأخيرة للعراق الصراحة ما شفته، بس على أيام ما كنت أنا بالعراق قبل يعني خروجي إلى الإمارات كان موجود، كنت أشوفه بالشارع يعني. فقلت بأنه أريد هذا الباص يعني، فكنت عندي أمل بأنه راح ألقى الباص موجود في رأس الخيمة. فرحنا لراس الخيمة ورحلة حلوة متونسين طبعا. أنا وعمر بالسيارة نسمع أغاني، والريد بول بوكيت شي تشرب ريد بول. ما أعرف إذا هاي راح تعتبر دعاية أو لا. بس رحنا للجزيرة الحمراء، وكالعادة وقفنا السيارة بمكان بعيد، وبدينا نمشي بالجزيرة. آخذ صور العمر بأكثر من مكان. يعني هذا المكان هو راح يكون مثلا بيت إبراهيم. هذا المكان المكان اللي يشوف فيه حسن الأعور اللي هو سائق الباص. هذا المكان الباص اللي يمشي بيه. هذا المكان يصير بيه هذا المشهد. يعني وياي تفريغ المشاهد كلها للفيلم، وأصلا ما أحتاج تفريغ لأن هي موجودة بدماغي يعني. فيعني كل مكان من أطب بيه أقول هذا المكان مرشح إنه يكون هذا لهذا المشهد. فأصور عمر بي بحركات تشبه حركات الفنانين أو الممثلين اللي بعدين راح تصير يعني حركات الشخصيات بالعمل. فبعدين يصير عندي مجموعة من الترشيحات. يعني مثلا لبيت إبراهيم راح يكون ألقى عندي بالأرشيف مثلا خمس ست أماكن، بعدين أنقحها أسويها مكانين، بعدين أروح مرة ثانية للمكان نفسه حتى أختار المكان الأنسب. فلاحظت شيء غريب بالجزيرة الحمراء ما كنت يعني أنا شايفه قبل. وقبل ما أتطرق على هذا الشيء الغريب، أكو شيء جدا مهم يخص الجزيرة بالأساطير الشعبية اللي بالإمارات، بأنه هاي الجزيرة مسكونة بالجن. يعني فالناس أصلا فعلا بالليل ما حد يعني يتجرأ يروح لها. فيعني أنا مصور بها قبل وصورنا بها بالليل، صح صراحة كنا يعني خايفين لأنه يعني إشاعة وشائعة قوية ومشهورة جدا في الإمارات يعني. حتى أكو أعتقد فيلم مرة سواه واحد من الأصدقاء بأنه يعني مثل يعني يتحرى ويترقب الجن في الليل في هذه المنطقة. فبوقتها طبعا أكيد أنا وعمر يعني كنا نتشاقى وننكت على هالموضوع بأنه راح تطلع الجملة مظنينا بالليل، لأن أنا أكو أماكن يعني أكو مشاهد ليلية فما راح أقدر أصورها بالكاميرا مالتي أو أشوفها بالنهار. يعني مهم جدا الأماكن الليلية تشوفها بالليل، والأماكن النهارية تشوفها بالنهار حسب يعني أحداث الفيلم أو أحداث القصة حتى تختار المكان الأمثل. يعني الجزيرة هاي مشهورة للناس اللي برا الإمارات. طبعا أكيد بالإمارات كلهم يعرفون بأنه الجزيرة الحمراء مشهورة، يعني بأنه يحكى بأنها مسكونة بالجن. فيعني غير عن هذا، أنا وبالقاعدين نصور لاحظت أكو شيء جديد صاير. أكو المنطقة المحاذية للبحر من الجزيرة كانت هم مهجورة قبل. رحنا أنا وعمر لقينا دا يسوون بيها مثل عمليات الإنشاءات يعني الجديدة. مرتبين السوق القديم اللي كان مهجور. فلقينا عمال يعني من دولة الهند، وحاولنا نستفسر. طبعا ما يحجون إنجليزي ولا عربي بأنه شنو قاعد يسوون. فقالوا يعني افتهمنا بأنه قاعد يرممون المنطقة. فبس أخذنا هالمعلومة وكملنا يعني المعاينة أو السكاوتينج.
أنا وعمر، وخلصنا يعني كل الأشياء اللي ممكن نخلصها بأول يوم. ورحنا إحنا إيش قلنا بأنه راح نبات براس الخيمة حتى الفجر، ومن الصبح نبدي نطلع ندور على على الباص، وبعدين نرجع نشوف الأماكن الثانية. فرحنا بالليل، هم صورنا يعني بالجزيرة الحمراء، وبعدين طلعت براس الخيمة. صورت أماكن احتياط، يعني أشوف منا كأماكن ممكن نستخدمها. وبعدين رحنا ندور يعني على الباص بالليل، طبعا ما قدرنا نشوفه هواية، فقلنا خلاص نرجع للفندق وبالصبح يعني ندور. ورحنا ثاني يوم فعلا، يعني ما أبالغ إذا أقول راس الخيمة يعني فريناها شارع شارع وحارة حارة ودربونة دربونة حتى نلقى الباص. وما لقيت ولا شيء قريب، يعني بنسبة يعني 10% من اللي أنا رايده. وكان الموضوع شوي بالنسبة إلي يعني محبط للأمانة، لأنه كنت رايد يعني لازم أريد هذا الباص، كنت حيل مصر عليه يعني. فظلينا ندور وندور أنا وعمر، خطي عمر هو اللي يسوق، ونظل نمشي مثلا يعني إذا لقينا شي بالشارع، الخطة يعني مالتنا بين نوقف نشوف أكيد هذا الباص يعني واقف يم بيت أو يم محل أو يم مصنع قريب من عندنا، نسأل الناس هذا الباص لمن يعود، ونحكي ويا الباص ونقول له احنا نريد يعني نستخدم الفيلم ونسوي الاتفاق. هاي الخطة مالتنا يعني، أو هكذا اعتقدنا يعني. فظلينا ندور ما لقينا الباص. وبعدين يعني رجعنا خلاص، كملت اللوكيشنات مالتي بأنه شفتها نهار وليل بالجزيرة الحمراء، وفي أماكن أخرى مرشحة إلى أنه تكون يعني ممكن تكون نستخدمها بالفيلم يعني. رجعنا لدبي وأخذت الصور اللي أنا مصورها وقعدت أشوفها يعني بتمحيص وتدقيق، إلى أنه اختاريت بأنه يعني الأماكن المرشحة، بأنه المرحلة الجاية راح أروح أخذ وياي يعني جزء أكبر من رؤساء الأقسام، ممكن أخذ وياي يعني الآرت دايركتور مثلا، ونروح يعني نتناقش بأنه الديكور الشريد شو ممكن نبني، شنو نضيف، شنو نغير لون، هالأشياء يعني. فاختاريت المجموعة، وبنفس الوقت قعدنا يعني عمر ظل يتصل على على الموضوع الباص، فقالوا له اكو اماكن بدبي ممكن تروح لها، ممكن تلقون هذا الشيء. انا كان مهم جدا بالنسبه لي بانه الباص يكون بي احنا نسميها بالعراق سيبايه، اللي هي تصير فوق الباص، مثل اللي قاعده يخلون عليها الجنط قبل يعني قديما. فاني يعني كنت شايف بانه يعني شخصيه ابراهيم وحسن في الفيلم يكونون فوق الباص، ما قاعدين بالباص يعني. يعني حالة ساحرة حلوة، يعني بالعراء هم الاثنين ممكن يكونون متعرين من أي تأثيرات جانبية ممكن تكون في داخل الباص مع المسافرين الآخرين، فيكون أكو مجال للحقيقة أكبر يعني. فقالوا له العمر بأنه روحوا لهالأماكن، ممكن راح تلقون هذا الباص، يعني ممكن راح موجود بهالأماكن. ورحنا فعلا ولقينا باصات بيها هذا اللي هو الفوق السيباية اللي يتخلى عليها الجنط. ورشحنا أكثر من يعني من باص، ووصلنا طبعا مو بسهولة بأنه ننزل، وكانت أغلب المناطق يعني اللي بيها من يعني ناس من دولة الهند، فكان صعب التواصل وياهم صراحة، لأنه ما يحجون إنجليزي ولا يحجون عربي. فحتى ناخذ الرقم، حتى نخابر السائق، فالسائق يطلع الباص مملوك مو إلى مملوك الشركة أو مملوك الشخص، نرجع نحكي ويا الشخص. فيعني كلهم تقريبا رفضوا لأنه يستخدموه يعني بالشغل. وإحنا ما كان عندنا المبالغ المغرية، كان عندنا مبالغ معينة بس ما كان عندنا المبالغ المغرية بأنه نغري لصاحب الباص مثلا نقول له نعطيك فلوس ونأجر لك باص. ما كان أكو هالإمكانية بميزانية هذا الفيلم. وطبعا بالأفلام والأعمال الآخرة ممكن نسوي هذا الشيء يعني. بعدين في يعني مسلسلات وأفلام أخرى اشترينا سيارات ودمرنا سيارات وفجرنا سيارات، هذا طبيعي في صناعة الأفلام. ولكن بالأفلام المستقلة، الأفلام القصيرة، يعني تكون الاجتهادات الشخصية بها مجال ومساحة أكبر. فرجعت للشركة، وبعد كل هالمحاولات الفاشلة رحنا منطقة اسمها العاوير في دبي. رحنا شفنا الباصات اللي هي يعني معارض السيارات، يعني هم تقريبا يومين
ندور ما لقينا الباص، والباص اللي نلقاه يعني لقينا باص قريب أتذكر، بس كان يعني ستيرن يمين، يعني المقود السياقة من جهة اليمين، لأنه هو يعني وارد من دولة أخرى. فما حسيته كلش، أو ممكن يكون من برا حلو بس من جو مو حلو، من جو حلو من برا مو حلو. يعني المهم بأنهم كل هاي الأماكن وكل هاي المحاولات باءت بالفشل. فكنا قاعدين بالشركة، في شركة صوت دبي، أني وعمر البياتي وسام العامري برودكشن ديزاينر أو الآرت دايركتور. وقال سام قال شيء يعني فكرة. قال زين ليش احنا ما نجيب عادي باص ونلبس هذا الشكل اللي انت رايده تلبيس. فقلت له شلون يعني؟ فجاب هو ورقة وقلم ورسم لي، قال لي بأنه احنا ممكن يعني نسوي ويا نجار وحداد مثل الكفر، يعني تخيل كأنه مثل يعني مثل الغطا، يعني يتركب فوق الباص فيغير شكله كامل يعني. فقلت له اوكي الفكرة تمام، بس مشكلتي الوحيدة بأنه اللي هي السيباية الفوق اللي يتخلى بيها يعني آه، الجنط، اللي أنا ببالي بأنه الشخصيات الرئيسية تقعد بيها. قلت له أنا بدي أسوي رج. الرج هو يعني مثل شلون أوصفها، يعني مجموعة حدايد نمدد بها يعني المسافة، حتى نخلق مثل بلاتفورم أو مكان نبنيه حوالين الباص، حتى نقدر نخلي بيه الكاميرا، نتحرك بيه، نوقف بيه إحنا، نخلي بيه الإضاءة، يعني ما يكون جزء من الباص. فهذه يسموها الريج بالإنجليزي أو الريجنج، يعني عملية تركيب الحديد، يعني مثل شلون مثل تسوي السكلة أو سكافولد بالإنجليزي. السكلة هاي اللي نخليها حوالين الباص. فقلت له إذا هاي كفر يعني خشب ما راح يتحمل بأنه إحنا نخلي عليه هذا الرق يعني. فقال لي زين عاد بهالحالة الخطة بأنه لازم نلقى باص بغض النظر عن موديله وبغض النظر عن شكله يكون موجود أصلا بهاي السيباية. فقلت له صح، هو هذا اللي عاد خلص هذا اللي راح نسويه. فرحنا للمعاينة الأخرى، وكان ويانا سام. رحنا الأماكن قاعدين نشرح له بأنه أنا أشرح له يعني الأماكن اللي اختاريتها وش أسوي بيها. وبهذا المرة من رحنا كان أكو ناس موجودين قريبين من موضوع الإنشاءات. فجوا هم علينا بسيارة، فقالوا وش تسوون؟ فقلنا لهم احنا يعني تصوير وكذا مثل ما احنا معتادين، يعني بأنه بعد ما نختار الأماكن نروح ناخذ موافقة من البلدية ومن الشرطة، وعندنا تصريح أصلا، هي التصريحات الأمنية وتصريح الموافقة من دبي ستوديو سيتي وهالأشياء اللي يعني الروتينية. فقالوا لا لا أنتم هالمرة الموضوع اختلف، والجزيرة هاي صارت يعني تحت إدارة معينة ولازم تاخذون موافقة من الإدارة. فقلنا له أوكي يعني ماكو مشكلة. فقال هذا رقم الشخص وراح يكون موجود العصر. فسام قال بأنه أنا راح يعني أقابلهم وأحكيهم. ورحنا أنا وعمر ندور على الباص. طبعا مهم جدا الباص غير بوجود السيباي لازم من جوا يكون شكله مناسب أو ملائم للشكل اللي بالي، لأنه إحنا ما راح نقدر نغير باص من جوا. يعني إحنا الباص هذا قلنا يعني ما عندي فلوس، ما راح أشتري، ما أقدر أكسره. أكيد صاحبه راح يرجع يستخدمه بعدين يعني. فلازم ألقى باص شكله من جوا ملائم أيضا. فدورنا والله لقينا باص من برا بشكله تمام. فقلت يا رب انه شكله من جوا اوكي. نزلنا باوعنا من الشباك، لا والله الباص مش شكله من جوا اوكي. لقينا صاحبه موجود، هو السائق هو صاحبه نفسه، فيعني هاي يعني تيسير مثل ما يقولون. فاتفقنا ويا الرجال قلنا له بانه كذا وكذا وشرحنا له الموضوع. قال اني يعني بس عندي اشتغل عليه خط وهل قد يطلع لي فلوس، فقلنا راح ندفع له هذا المبلغ يعني مقابل هالموضوع. فوافق تمام. خلاص أخذ رقم عمر ورجعنا لسام اللي هو كان بالاجتماع ويا إدارة القرية. فقعد سام قلنا له ها شنو الإجراءات؟ قال والله يعني قالوا بأنه الإجراءات تغيرت وأكو دفع مبلغ، والمبلغ اللي يرادوه يعني تقريبا نص الميزانية مال اللي عندي أني، وأنا أوريدي عندي أصلا مشاكل بالميزانية. فكانت مشكلة عويصة، لأن كنت يعني متوقع بأنه كالعادة أنا مصور بيه مرتين قبل فالمكان راح يكون ببلاش يعني مجانا. ولكن يبدو هالمرة بأنه لازم يكون في أجور.
فاستأت جدا وقلت له حاول، وظل يعني عمر وسام ظلوا يخابرون الناس اللي من الجزيرة، وكانوا بأنه قالوا لا، لو هذا المبلغ لو ماكو هواي اكو افلام جت صورت بهالمنطقة، وهواي اكو اعمال صورت بهذه المنطقة، ويعني ما طوا فلوس وخلص، يعني آن الأوان بأنه ينطون فلوس، وغير عن هذا يعني إذا راح تظلون تلحون بهالموضوع أصلا ماكو تصوير. فأني يعني شبه يعني أقدر أقول إذا ماكو الجزيرة الحمراء تقريبا ماكو فيلم، لأنه كل الأماكن الأخرى اللي شفتها براس الخيمة أو بالإمارات البقية غير مناسبة. ما أملك المادة أيضا بأنه أبني مثلا مدينة كاملة استوديو عادي. بالأفلام بأفلام لاحقة بنيت مدن كاملة بشوارعها ببيوتها، أو رحنا لمكان استوديو اوريدي هم بانين مدينة واستخدمناه. فهذا لا هذا كان موجود ولا هذا كان موجود. والاستوديوهات يعني اللي بانين بيها المدن المسلسلات كانت يعني مختصة يعني التراثية، يعني أقدم، يعني حقبة الأربعينيات، ويعني قبل أنا ما كنت رايد أروح لهاي الحقبة على مود الباص خصوصا، يعني حتى يكون ملائم للقصة. فظليت يعني أحاول أشغل كل يعني المعارف اللي عندي، وبنفس الوقت ما ألح عليهم لأنه هم وصلوا مرحلة قالوا إذا لحيت وبعد ماكو. فكان الموضوع جدا شائك. فتواصلت طبعا ويا أبو المهمات الصعبة الفنان منصور الفيلي. طبعا الفنان منصور الفيلي في الإمارات معروف يعني هو يعني إنسان جدا اجتماعي، وما شاء الله عنده يعني مجموعة علاقات وصداقات يمكن ما شايف مثلها يعني بالعالم. فقلت له أبو سعود عندنا المشكلة كذا وكذا كذا، قال لي خلص تم، باكر أنا وياك نروح لراس الخيمة ونقعد ويا ناس، ويا واحد مسؤول من المسؤولين الكبار يعني، وأكيد راح يحل لنا الشغلة ونشوف. طبعا أنا كنت في مرحلة من اليأس. اللوكيشن الأساسي للتصوير مو موجود، بس على الأقل يعني الحمد لله الباص شبه موجود، وراح سام أخذ القياسات للباص حتى نسوي التركيبة اللي احنا قلنا عليها. فبالحلقة الجاية راح أشوف موضوع اللوكيشن شو راح ينحل، هل راح ينحل أو لا. صارت يعني شغلات غريبة جدا، وطلع اكو واحد يدور علي صار له 4 سنين أصلا، بشكل سلبي مو شكل إيجابي يعني. شيء يعني جدا غريب ومضحك ومخيف في نفس الوقت. في الحلقة الجاية إن شاء الله راح نناقشه. أتمنى كانت حلقة خفيفة عليكم. شكرا جزيلا.